بس انا اقول لك على حاجه، هي ياسمين لو شاكه في حاجه هتواجه. لا بس ياسمين بصراحه ياسمين هتواجه على طول. ايوه انا بقول انا بس والله دي اول مره. لا بس انا بتكلم بجد والله مش هزار، هي مش مش مش, مش شخص شكاك يعني، هي ممكن تعملها بباب الفضول يعني. لا كويس ان انت اتكلمتي في الموضوع ده عشان الناس كلها تعرف ان انا بشوف. صح ولا غلط؟ طبعا بس طبعا طبعا. لا لا استاذه، اي واحده انا معاها خفيف. ده تحذير، ده تحذير. اي واحده مثلا تستظرف بس الست ده كلام مش ليك انت يا احمد، مش ليك انت خالص، ده الناس.